تعطى خير، شكرا. بخير، مرحبا. شي حويجه مزيان. غنشوف. ثمن مزيان. هادي النوكا ياك؟ هذه كبير. لا، زوينه، تبارك الله. مرحبا. الله يبارك فيك. حاجه، مرحبا بكم. ما بارك فيك، جمعناه ربي يتهلا. شحال ديك العليبه؟ هذه. بحالها هادي، بحالها. درهم هذه. وهادو؟ هادو هما 6 دراهم، هادو 10 دراهم. ان شاء الله نكون ولاية وندوز منا ونهزهم. مرحبا. الله يبارك فيك، شكرا، الله يجيب الرزق والتيسير. الله يبارك فيك، الله يسهل امرك. شري ديرها منال، ما يمكنش ما تشربيش عصير. ال pamplemousse زوين. ايوا هنايا كما كتشوفوا الخيرات ديال ربي اللي كاينه هنا في مولاي ادريس، المدينة القديمه، كل من بريوات ومحنشه وهاد الحلوة الفيلاليه والخليع والفقاق الورقة حارين حلوين. اما الورقة ديال تبارك الله، تبارك الله، ما شاء الله، روعه ورائعين. وباش كيعجبوني ولدي الجوف. المدينة القديمة بالجود والكرم والقلب الكبير، تقدروا تشبعوا غير نتوما هابطين وطالعين هاكا، تذوقوا، خذوا تذوقوا، مرحبا، تفضلوا. الترحيب اللي كيرحبوا بالناس. الشمع المولى ديال الحمام. اش غادي نقول لكم، داكشي بزاف ما شاء الله الله يبارك عليهم. فيك، شكرا ولدي. منال، هذا خصني ناخذ لك الحنة فيهم ديال الرجلين واليدين وغطا ديال البلاطو ديال الحجر. علاش؟ عين الله يخليك. شحال هاد السطيلات؟ كتحمق الميده ديال الحنات الخشب. ما جبتي سير. دابا نصوب. شنو قالت لك؟ جديد 300 درهم. طيب. لا، ما شتيتكش. في مراسك لنا مشى هاد الايامات. هذا المريني فاس، هذا المريني فاس فين كنا كنسكنو هو هذا. كطلع. انا باغا نمشي للمريني. هكا هذا بالليل سخفتني هاد. باغا نمشي لشي رياض. شي باطل مولاي رشيد العلوية. شي دخل زوين. العرايسات مطرازين كدير من العرايسات. جوج الكيسان. البلاطو ديالهم 6 زوينة. هذا خويا كيكبر. ما عنديش معاها الشيء. جديدة لا هاي هذه بحال ديالي. هاد المسبحات زوينين. لا ما سمعتش. شحال هادو؟ داكشي ديال في هادي نتاع باب ديال. نعم كنا خدام انا لهادي ولا هادي؟ اختي عندك هاد الميكا وعندك هادوك الاخرين جوج. احسن البلاط شكون ما عرفت صراحة. حرتي ناخذ الارصه ديال فاس البرارده عند الكوزينة. هادي بشحال؟ ودي ديال المصحف الكريم شحال كيديروا؟ 60 درهم زوينين. نجبد راسهم شي بلاصة ناخذ وحده. كتحط المصحف الكريم من هنا تجيب شي السقاية ديال السقاية بلديه. شوف الروبيني قال لك شحال؟ شكرا، الله يعطيك الخير، الله يحفظك. شكرا، الله يعطيك الخير، تعطى خير. شكرا، ان شاء الله. الله يسهل امرك. جبتي شوية المبيخرات؟ شحال المبيخرات هادي؟ هذه نعم 60. هادي مبخره. هذيك diffuseur تدير فيها الماء وتدير فيها العطر. بحال اللي كدير البخار للشعر داكشي. ماشي بحال هادي ما صدقت لك تخوي. دغيا كتخوي ديك ما صدقتلهاش. شكرا، اسمح لنا الحبيب قرويين، اسمح لنا. هي ما كديرش صافي بارك. شكرا، الله يحفظك. قلت لك بحال هادي واش خصني نشريها؟ هذيك تتعمر بحال البريكي. وياخ واش خصها تاخذ القرعة كاملة اذن، حيت السيدة اللي باعتها لها. زيد بنتي. طلقتيني يا صاحبتي. ايوا انا كما كتشوفوا دخلنا للضريح ديال مولاي ادريس الاول، واحد الضريح اللي تبارك الله ما شاء الله رائع، لا بالزخرفه ولا بالزليج البلدي ولا بهاد الكتابة اللي على الحيوط ولا هاد الماء ديالو موضع الوضوء الصلاة وخلاص. هاد اللي دايرين هنايا هاد الخشيبات هادو هادي صافي خاصة غير بالصلاة اللي كيكونوا تما كاينه. ورا الحاجة الزوينة اللي زادوا هنا واحد الحاجة اللي ما كانتش، وهي انه ولاو خلاو الناس كتصور وكيصوروا هاد المآثير وكيصوروا هاد الضريح هذا. راه ما كانش، كانوا مانعين التصوير كليا كليا، كانوا مانعينه. شوفوا تبارك الله على منظر كي زوين ورائع، واحد الراحة سبحان الله اللي كتجي نفسية زوينة بديك الزخرفه وديك الشكل ديالو الرائع الزوين. هانتوما كما كتشوفوا ولا دوك البيبان اللي كبارين وهاد الزليج البلدي اللي حمقني حمقني زعما داكشي رائع ما شاء الله وزوين بزاف. اما واحد التريات واحد الديكورات داكشي زوين وزوين بزاف، واخا نوصفو لكم ماشي بحال اللي غتشوفوه بالمباشر. وكنتمنى من الله ان هذا الفيديو يعجبكم. شاركت معكم هاد الخريجه الخفيفة الظريفة اللي خرجت انا وبنتي، دوزنا واحد اليوم زوين فيه وفي المدينة القديمة اللي تبارك الله فيها كل شيء، وراني ما صورتهاش كاملة، صورت غير بعض المقتطفات وصافي. اما الخشب اللي في السما شوفوا لا ديكور فيه وعلى الزخرفه رائعة ورائعة بزاف. ايوا انا كنت جالسة وجات منال كتصورني بعد ما صورت شوية الخصه وضربات دويره حتى هي. وهنا خلاص يعني الموضوع ديال اللي بغى يستراح ويرتاح كيجلسوا شوية، واللي كيبغي يصلي كيصلي. كاين دار الوضوء، كاين بلاصة فين يقرا الانسان القران، كلشي يصلي. هانتوما هاد الحيوط هادو شوفوا هنا كي مكتوبين مزخرفين بالقران الكريم. هانتوما شوفوا الديكور ديال الزليج البلدي ديال المدينة القديمة الاصيل. هانتوما ايوا ما تنساوش خصكم واحد ال like، واحد j'aime، واحد abonner، واحد ال partage. وكنتمنى من الله هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وقلت والو نشارك معكم وصافي. ان اصلا يستاهل، ما اش غادي نقول لكم، ديك الخشب ديالو ودوك البيبات وداك الشيء رائع، يستاهل زعما تكتشفوا حتى نتوما وتشوفوه وتعرفوا على المدينة القديمة ديال مدينة فاس. ومرحبا والف مرحبا، واللي جا مدينة فاس مرحبا به، داخل الوطن وخارج الوطن. وكنشكر الشكر الجزيل الاخت الجزائرية اللي من فرنسا، المتتبعه ديالي الوفيه المخلصه، كنشكرها من هذا المنبر. وشكرا لجميع المتتبعين اللي قراب وبعاد وداخل الوطن وخارج الوطن، وشكر كبير كبير في حقكم. وقلت والو اي حاجة نبقى نديرها غادي نشاركها معكم وصافي. ايوا هذا هو نهاية الفيديو ديالنا، وبسلام عليكم. ونخلي لكم هاد الدورة الخفيفة الظريفة مولاي ادريس الاول. ها هي القبة ديالو، راه بدلوا له حتى الديكور هاد العام هذا، لان كان سد في كورونا وما كناش كندخلوا ليه ابدا، وكانوا دايرينه بالخضر والاحمر. دابا راه بدلوا له اللبسه، وشوفوا كي داير بالايات القرانية. وزعما اش غادي نقول لكم، زوين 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 بزاف. وشوفوا الزخرفه اللي فيه اللي كتعجبني انا، الزخرفه لان معروفة المدينة القديمة بالزخرفه، بالنقش البلدي، بالنقش على الخشب، بالنقش ديال الزليج، بالتاويل ديالها، بالحلويات الشباكيه، البريوات، الحلوة الفلاليه، كلشي المدينة القديمة، وبالصواب والاداب كبيرا وصغيرا، كلهم تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله عليهم. الفواسه الحقيقيين والاصيليين هما اللي عندنا هنا في المدينة، وتبارك الله عليهم هذا المنبر. والسلام عليكم. صافي عييتي هنا بنتي خلاص، اش غادي نقول لكم، عيات. قالت لها ماما صافي زيدي نمشيو بحالاتنا، ولا طرقاني ما تزيد. انا عييت. قلت لها صافي هي هادي، جينا بحالاتنا وها انتم كملوا الجولة. Chciałbym się do ciebie śmiała.